الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني أعوذ بك من فجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفلسطين وإيران وكن لهم نصيرا وكن لهم معينا. اللهم احفظهم بحفظك وادفع عنهم بأس الظالمين وبدل خوفهم أمنا وضعفهم قوة وشتاتهم وحده. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم افتح لنا أبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب الدولة وأبواب الراحة وأبواب السلامات وأبواب الخير وأبواب النصرة وأبواب الفتحة. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.